أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء محمدی. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. دعاء يونس. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعاء زكريا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دعاء آدم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعاء أيوب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. دعاء محمدی. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. دعاء يونس. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعاء زكريا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دعاء آدم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعاء أيوب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. دعاء محمدی. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. دعاء يونس. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعاء زكريا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دعاء آدم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعاء أيوب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. دعاء محمدی. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعاء زكريا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دعاء آدم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعاء أيوب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. دعاء محمدی. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. دعاء يونس.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعاء زكريا: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دعاء آدم: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعاء أيوب: رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. دعاء محمدي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. دعاء يونس: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعاء زكريا: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دعاء آدم: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعاء أيوب: رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. دعاء محمدي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. دعاء يونس: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعاء زكريا: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دعاء آدم: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعاء أيوب: رب أني مسني الضر وأنت